خوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما وجميع الاهل والاحباب وجميع متتبعين خالد بادي. اليوم ان شاء الله التتمة ديال الحلقات اللي مع الاكيتا اينو، هذاك le chien اللي كيف ما لاحظتوا هو كيخاف بزاف وكان عنده مشكل مع الناس، عنده مشكل مع الشارع، مع السيارات، مع اي حاجة كدور في الجنبات ديالو. وشفتوا معايا من بعد الحصص اللي درت معاه فهو الكلب تحسن بصفة جيده. اليوم ان شاء الله كاين واحد الجديد، كاين واحد المسالة اخرى اللي بغيت نجربها معاه واللي هي جبت ليه اليوم un chien باش نشوفوا كيفاش الكلب ديالو غادي يكون ملي غيكون معاه كلب اخر. Donc هذاك الكلب اللي جبت ليه هو يوغي. كيف ما كتعرفوا الكلب عنده شهرين ونص، الكلب ما كيخاف من حتى شي حاجه، يعني sociable. ملي كانت عنده شهرين هو كنخرجوه في الزنقة وكيشوف الناس وكيلعب مع الحيوانات، donc ما عندوش المشكل. اليوم ان شاء الله جبتو باش نشوف يوغي واش غادي تشجع ملي غيكون في الحضور ديال كلب اخر ولا لا. خليكم معايا. سي حمزة جاد الله في التيغراد. كيمشي عندنا. هذا راه غيسطيك، هذا صغيور غيسطيك، غادي يهبلك. Donc كدير كل واحد في يد وغنتحركوا دابا ندخلوا للمدينه. قلتي لي حمزه، قلتي لي الكلب عندك ولا تحسن بزاف. طيشو، شنو هو المشكل اللي باقي عنده؟ قلتي لي في واحد الزنقه. voilà، في ال centre-ville. centre-ville. كيدوزو منا بزاف الناس اللي كيوصل لها هادشي تبلوك. ياك كيوصل لها كيتبلوكا ديما. اليوم ان شاء الله كيف ما شتي راه جبنا واحد الكلب اخر اللي هو يوغي، غادي نمشيو لهذيك الزنقة وغنشوفوا الكلب ديالك كيفاش غادي réagir في الحضور ديال يوغي. OK. يلا. حنا غادي ان شاء الله لديك هذاك الحي ولا ديك الزنقة اللي ما كيدوش منها طيشو، اللي ما كتعجبوش، حيت هذيك الزنقة جات في ال centre-ville، جات حدا la gare، و la gare فيه بزاف ديال الناس، ديال بزاف ديال الاشخاص اللي كيدوزو من داك الحي يعني، والكلب ما كيستحملش الكثرة ديال الناس. Donc ان شاء الله اليوم غنمشيو لديك هذيك الزنقة وغنشوفوه بالصحبه ديال يوغي، نشوف الكلب كيفاش غادي يتعامل مع الاشخاص وكيفاش غادي يتمكن من المرور من هذاك الحي ان شاء الله. لحد الان راه كلشي مزيان. Donc يوغي باغي يلعب. يوغي c'est un chiot جرو ديال شهرين ونص غادي 3 اشهر، يعني باغي يلعب باغي يوغي. وطيشو، طيشو كيف ما كتشوفوا راه لحد الان راه مزيان، راه غادي ما عندوش المشكل. طيشو فين ما مشى عنده المحبين ديالو، عنده les fans ديالو كيحبوه. Allez, on y va. Bonjour monsieur. Merci. Ah, il parle pas là. Hamza, passe par là. حمزة راه داخ، واحد واقف وواحد باغي يمشي وواحد موقف وباغي يتصور معاه. العالم العربي. Allez طيشو، on y va. Donc كيف ما كتشوفوا شفت انا اللي شديت الكلب في يديا. حمزة عرفتي شنو برزطو الكلاب، واحد كيجر وواحد معنكشو. Donc كيف ما كتشوفوا هذاك la gare هو اللي قدامكم، هذيك المسالة، هذيك الحاجة اللي دايرة تمايا، هذاك هو la gare. تما فين كاين الترام، تما ال train، تما فين كاين القطار. Donc طيشو هو غادي، حنا غاديين بيه ان شاء الله الزنقة. ها هو بدا كيشم الزنقة وبدا كيتوقف، عرف الزنقة قربنا لها. Allez طيشو، on y va, on y va. Allez hop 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 hop. Voilà, c'est bien garçon. Allez hop hop. Allez hop. Donc التحدي ديال اليوم هو يدوز لينا من ديك الزنقة اللي ديما كيخاف منها. Allez طيشو، on y va. La gare، هو la gare هنا فين كيلقى محطة القطار. Allez, on y va. Oui طيشو، c'est bien. C'est bien le bébé. C'est bien le bébé. محطة القطار ديال ستراسبورغ هنا بحال قلتو ال centre-ville. ها هو طيشو راه غادي جارني. Donc انا غادي بيه دابا للزنقه ولا الحي اللي ما كيبغيش يدوز منه، هو راه غادي بوحدو دابا. الحمد لله tout va bien، كلشي مزيان لحد الان. C'est bien طيشو. Allez tire, tire. Allez, on y va. Allez tire. Oui, ça c'est bien, tire. Allez. Bien طيشو. Voilà. شفتوا هذه الزنقة اللي كيخرج منها ديما طيشو، وبطبيعة الحال شفتو وصل لهاد الزنقة هذه، شفتو كيفاش جلس. Donc المشكل عنده الناس فاش كيكونوا جايين en face معاه كيخاف. دابا غنشوفوا كيفاش غنديروا ونلقاو ليه الحل باش يتمكن من يدوز من هاد الزنقة هذه. جي قرب قدام. حيد له غير هذا. Voilà, c'est bien طيشو. C'est bien le garçon. Bien. C'est bien le bébé. Bien le bébé. Bien le bébé. Bien le bébé. Allez, hop, hop, hop. Bien le bébé. Allez, viens, Taïcho. C'est bien le bébé. Allez. Allez, hop, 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 hop. Bien le bébé, ça. Donc زدنا من الزنقة صعوبة عينا، ولكن الحمد لله داز بخير وعلى خير. غنعاودو نرجعو. هيا طيشو، ايوا طيشو. Taïcho. Allez, hop, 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 hop. Allez, hop. Bien le Taïcho, ça, bien. إلا بغيتي تدريسي الكلاب في حياتك خصك المراقيات ما تكونش عندك، يكون عندك وجهك صنداله بلغه. Allez, hop. Non. Donc كيف ما كتشوفوا من بعد عده محاولات، donc حمزة راه هو كيحاول معاه كذلك، حيت هاد الزنقة كيف ما كتشوفوا قدامكم كاين la gare، محطة ديال القطار، ها هو جاي بوحدو. Voilà, c'est bien. دفعوه comme ça, caressez. سير سير سير، ما توقفش، سير. Voilà. Donc كيف ما لاحظتوا، هاد المرة الثالثة دازت اسهل من المرات الاخرين. Donc الكلب راه كيفاش كتشوفوا راه تحسن الحمد لله، بخير وعلى خير. واخا كيوقف كيعاود يزيد ثاني. Donc هذه هي المنطقة اللي كيخاف منها طيشو. كيف ما كتشوفوا الناس كيدوزوا منها بزاف بكثره، وهذيك المكان اللي قدام، اللي قدامنا هو هذاك هو محطة ديال القطار. Donc الناس والاشخاص كيدوزوا منها يعني بصفة مستمرة النهار كامل، على طيلة اليوم كيدوزوا الاشخاص من هنا. Donc الذهاب كان واعر من الاياب وراه داز صعوبه، ولكن الان اليوم ان شاء الله فصاعدا غنبداو نخدموا معاه في هذا الحي هذا، في هاد الزنقة هادو، لان الجهات الاخرى ولا المناطق الاخرى ديال المدينة ولا عنده بقاش عنده مشكل كثير. غير المشكل اللي كان عنده هو قال لي السي حمزة قبيلة، قال لي راه مشكل في واحد الزنقة ديما فاش كيوصل تما كيبلوكي كيف ما لاحظتوا في la vidéo. Donc ان شاء الله من الان فصاعدا غنبداو نخدموا معاه في هذيك الزنقة، في هاد الزنقة هادي. حمزة نهودو، هود من الدروج، نهودو لتحت، نهودو تزورو معنا ال lac، ماشي ال lac mais واحد الواد دايز من هنايا. Non. Non. Yugi, viens. Yugi, allez hop. Yugi, allez, on y va. Allez, taille. Donc, Yugi. حمزة لا مشى تطاح، والله الا غتلاح ليه، لا مشى تطاح غتلاح ليه. Donc الاخوان كيف ما شفتوا اليوم الحلقة اليوم كانت شوية قاصحة، تعذبنا تكرفصنا، ولكن الدنيا هانيه. دزنا من ديك الزنقة اللي كان طايشو كيخاف منها في centre-ville، زدنا منها ثلاثة المرات ولا اربعة المرات، والحمد لله مرة على مرة كيزيد يتحسن. والمرة الاخرى غتشوفوا في la vidéo راه داز مع حمزة، ما وقفش لينا بزاف، قلنا وقف لينا غير شي جوج خطرات، ياك حمزة؟ وقف لينا شي جوج خطرات. هاد الزنقة هادي غنركزوا عليها حيت فيها الغاشي كيف ما كنقولوا بالعربية، فيها الغاشي بزاف، فيها الناس غاديين جايين، la gare تما، يعني ما كتساليش ديك الزنقة من الناس. تابعونا، خليكم مع مغامرة طيشو. السلام عليكم، تبارك الله عليكم من القلب، تشاو.